يا سلام. ايه يا ماما، ايه الحلاوه دي؟ ايه رايك؟ جامده. احلى عشا ده ولا ايه؟ اوعى شفتي بقى، عشان لما اقول لك عايزين نتعشى حاجه حلوه تعرفي ان احنا بصي بقى جامده. بصي ومغرقها لك بقى ايه. حطيتي عليها الجبن؟ امال ايه؟ نقدر. بصي الحجمات. بصي اوعى قولي. يا لولا، ايه يا عماد؟ مش شايف ريحه حاجات حلوه كده؟ وحاجات بتعملي ايه؟ ايه ده؟ بنتعشى. تعشي؟ دي مكرونه بشاميل؟ نجرسكو الفراخ. نجرسكو؟ بس طلع عليها ميكس جبن بقى. مفيش طبق كده يطير ناحيتنا كده، يجي الناحيه دي يروح الناحيه دي؟ الله، ما انت ما بتحبهاش. والله انا ما بحبهاش، انا بس عشان خاطر احافظ على جسمي، انما بصراحه